السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد، كنتمنى تكونوا على خير وبخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نعمل معكم واحد الخبيزات اللي كيجيو زوينين بحال الكرص، الخبيزات ديال تاونات اولا نقولوا الناس ديال مني زروال كيعملوا هاد الخبز هما بزاف. هاد الخبز هادي اللي كتكون منقشه على هاد الشكل هذا. ايوا كنتمنى تعجبكم. بسم الله على بركة الله. عندي هنا واحد الكمية ديال الطحين تقريبا 2 كيلو ديال الطحين، يعني فرصة حرش ولا رطب ماشي مشكل. عندي النافع وحبه حلاوة واحد نص كاس هكا مخلط. عندي الملحة، عملت نص كاس ديال الزيت lissure، وعملت نص كاس ديال السكر سنيده، والخميره ديال العجين. كما كتشوفوا غادي نعمل شوية ديال الماء مع الخميره ديال العجين حتى كتذوب وكتخلط مزيان، وغادي نعجن العجينة ديالي على هذا الشكل هذا. كما كتشوفوا غادي نعجنها وغادي ندلكها مزيان. كما كتشوفوا غادي نعجنها، ما غنخليهاش قاصحة. هما العجينة ديالهم كيخلوها شوية قاصحة، ولكن انا غادي نخليها خفيفة شوية، وغادي نخليها هكا شوية خفيفة، وغادي نخليها تخمر. صافي كما كتشوفوا كندهنها بواحد شوية ديال الزيت، وغادي نجمع العجينة ديالي وغادي نخليها تخمر واحد نص ساعة هكا، وغادي نرجع نقرص العجينة ديالي ان شاء الله. صافي غادي نغطيها ونخليها تخمر. من بعد ما خمرت العجينة ديالي كما كتشوفوا، يعني خمرت، دابا غادي ندوز غادي نقرص العجين ديالي. كندور هكا الخبيزات ديالي كما كتشوفوا حتى كندورهم كاملين. من بعد كنساليهم ان شاء الله. صافي كنقرص هكا العجينة ديالي اولا الخبيزات ديالي. من بعد ما قرصتهم عطاوني هنا 5 ديال الخبيزات كما كتشوفوا. قرصهم هكا عادي، العجينة عادية. صافي كنقرصهم وكنخليهم يخمروا، يعني كنحطهم هكا في واحد الوصلة. بعد ما كيخمروا عاد غنوريكم المرحلة اللي غادي نعمل لهم انا ان شاء الله. انا غادي نزوقهم وغادي تشوفوا معايا ان شاء الله. من بعد ما خمرت الخبيزه ديالي كما كتشوفوا قرصتها وخمروا. دابا غادي ندوز غادي نزوقهم معاكم، غادي تشوفوا معايا. عندي هنا هاد المشطات هادو، يعني هاد المشاطي هادو راه كلشي كيعرفهم. شريتهم 2 دراهم و50 الوحدة. واحد المشطه خليتها هكاك صحيحه، وواحد المشطه يعني قطعتها على 3 ديال القطع كما كتشوفوا. بهادي غادي نزوق الخبيزه ديالي. انا هاد الخبز هادي عزيزه عليا بزاف وكتعجبني، دائما كنعدلن وليداتي الناس كتعجبهم. صافي غندوز كما كتشوفوا هاد المشطه غادي نعملها هكا الراس ديالها في الدقيق باش ما تلصقليش في العجينة، وغادي نبدا نزوق بها هكا. هاد الزواقه هادي غادي نعملها في الوسط، يعني بهاد المشطه هادي كبيرة، وهذيك اللي قطعتها كنزوق بها هكا مع الجنيبات كما كتشوفوا. هاد الزواقه هادي كتجي زوينة، وهاد الخبيزات هادو كيجيو فنين فنين، كيجيو بحال الكراس، يعني فيهم النافع وحبه حلاوة. وانا كنزوقهم على هذا الشكل هذا. كنوجدهم دائما، كنوجد من العيد هكا اولا المناسبات. اي واحد كيوجد هكا الخبيزات في الايام ديال العيد كيبغي هكا يحط ينوع الطبيله ديالو. اما الناس ديال مني زروال اولا الناس ديال تاونات كيعملوها في الافراح، دائما الافراح ديالهم كيعملوا هاد الخبيزات هادو. هاد الخبيزات هادو اللي مزوقين هكا دائما كيعملوهم في الافراح ديالهم، وانا كيعجبوني بزاف. وهاد الفكرة هادي جبت انا من عندهم، يعني هاد النقش هذا ماشي متقون 100% كما كيعملوا له هما كيعملوه يعني متقون، داكشي كيعملوه زوين. ولكن مرة اخرى ان شاء الله غادي نمشي نتسمى عندهم وغادي نشارك معكم ان شاء الله الخبيزات كما عملتهم انا. غادي نعملهم في تاوناتي ان شاء الله اولا في مني زروال. غادي نعملهم بالتفاصيل الممله ان شاء الله. المهم انا كنعمل لهم هذه الطريقة هذه، وهما كيعملوهم بطريقة واحدة اخرى وطريقه زوينة كيجيو احسن من هكا. المهم انا كنعمل هذه الطريقة هذه كتعجبني، وهما كيعملوهم احسن من هكا، وتا هكا كيجيو زوينين، تا هكا كيجيو زوينين وانا كيعجبوني. وكنتمنى هذا الفيديو تنتوما يعجبكم ويعجبوكم هاد الخبيزات اللي كنعمل انا. هاد الخبيزات كيجيو زوينين ومزوقين هكا، كيعجبوهم الدراري وكيجيو زوينين فحال الكراس، وكنحطوهم هكا على الطبيله ديالنا نهار العيد، سواء العيد الكبير ولا العيد الصغير. هكا كنحطوهم مع الفطور ديالنا، اولا هكا في العيد الكبير كنعملوهم، كيجيو مع الشوا كيجيو زوينين. يعني هاد الخبيزات هادو كيجيو واعرين وزوينين وسهلين في نفس الوقت. صافي دابا غادي ندوز غادي نزوقها هكا من الجنب كما كتشوفوا. كنعمل هكا هاد المشيطات هاد الطريفات هادو كنعملهم هكا مايلين، وعاود كنعكسهم كيجيو على هاد العكس هكا، يعني كنعملهم مايلين هكا، عاود كنعملهم بجهة هادي مايلة هكا، كيجيو زوينين. ايوا هذا ما كان. كنتمنى هاد الخبيزات ديالي يعجبوكم، وتحية للناس د مني زروال والناس التاونات والنواحي ديال مني زروال كاملين. صافي غادي نبقى هكا مع الخبيزات ديالي ان شاء الله حتى نساليهم، وغادي تشوفوا ان شاء الله من بعد ما غادي نساليهم كيفاش غادي يجيو. شوف كيف جاو منقشين وجاو زوينين، شوف كيف جاو تبارك الله. مني كيطيبوا كيجيو كيحمقوا، انا بعدا كيعجبوني وكنتمنى حتى نتوما يعجبوكم ان شاء الله. من بعد كندخلهم نيشان مباشرة، كنزوقهم هكا، كندخلهم من الفران. الفران كيكون عندي سخون، كندخلهم من الفران. شوف الخبيزات ديالي من بعد ما طيبتهم، شوف تبارك الله كيف جاو كيحمقوا، جاو كيشهيو. وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ويعجبوكم هاد الخبيزات ديالي، وبالصحه والراحة، والى فيديو اخر ان شاء الله.